நவிநாதர் வாசலுக்கு செல்ல போறேன், இங்கு நடக்கிற கொடுமைகளை சொல்ல போறேன். நவிநாதர் வாசலுக்கு செல்ல போறேன், இங்கு நடக்கிற கொடுமைகளை சொல்ல போறேன். உடனடியாய் பரிகாரம் கேட்க போறேன், நான் உள்ளபடி இரண்டில் ஒன்று பார்க்க போறேன். நவிநாதர் வாசலுக்கு செல்ல போறேன், இங்கு நடக்கிற கொடுமைகளை சொல்ல போறேன். اللهم بحرمتك هذا النبي الكريم وعليه وصحبه الصالحين لراجل قبيك جل من خيار ثم بيد الحرمتي وصونا بغدم جمرتهم وصام الله السنابي مجي نسرتي وحي نام سمتاتي ومتنا على سنة وجماتي اللهم ادخلنا مع الجنة فإنه أفضل من يدلها وأجلنا مو في قصورها فإنه أفضل من يدلها ورمنا بي وخلائك وترهما اللهم إنا قلنا وقرانا مجيك القريم وفيل علينا من بركة العباد الدقيم واسكننا بجمع وصلي على رسولك كل عينك ومن جاك الذين نام فاني ثم اشرى بالكرام فدبائي وكل شاهينا اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار ورمى مريق يا شجر الله لولا تكبيره الله لولا
اللهم صل الله تعالى وسلم على خير خلق سيدنا محمد وعلى وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على sallallahu alaihi wa sallam sallallahu ala muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim salam salam are kitta bhi kitta sandhi ali isara kodu kodu andru adi mele adi mele எல்லாத்தையும் اللهم اجعل قبر عمر الدنيا جنا ولا تجعل قبر عمر قبر نيران اللهم ربنا يا ولي يا علماي وكهاي سودا يساليم شاهد الانبياء صحابة الاولياء بدر سودا كلوان الله تعالى اجمعين اللهم ربنا صل صلاة كاملة صل سلاما تاما على سيدنا محمد الذي كان عربي اللغة تنفق جبيل قربا وضبل بخبائج ودون الرائبا وحسن الهواتم وتسكلاما بالجزي الكريم وعلى آله وصحبه كل الله مرد نفسي بياده كل معلوم الله
اللهم ربنا تقبلنا ما كان شاليا واصلنا ما كان قاسبا ونبينا الشديك الشهداء يساري واصلنا أولئك ربي كذلك فلل من الله تبع بالله عليما تبع بالله نصيرا اللهم ربنا يا حي يا قيوم اللهم ربنا يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام كلينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم ورسولا آمنا بالله واليوم الآخر توبنا إلى الله باطلا ولاغرا يا ربنا واغفر لنا وما الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام اللهم ربنا يا حي غنى يا حي دائم الملك بقايا يا حي غنى لا حي دائم الملك بقايا يا حي غنى لا حي دائم الملك بقايا اللهم ربنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين إلهي أنت مكتوب إليك مطلب يا الله إلهي أنت مكتوب إليك مطلب يا الله إلهي أنت مكتوب إليك مطلب يا الله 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 ليكم الله எல்லா வல்ல அல்லாஹ்வே எங்களை காக்கும் அல்லாஹ்வே சல்லல்லாஹு நபி இல்லல்லாஹ் எனையாலே எங்களை காப்பாயே அல்லாஹும்ம ரப்பனா தக்பின்னா இன்னக அந்த சமீல் அலீம் வத்துபாலேனா யா ரப்பனா இன்னக அந்த தவ்வாபு ரஹீம் اللهم ربنا اغلم العالمين واسر بالمرسلين محج الكنج الوجود وابب طريق جاه الجود وقبل لك الباب الموجود وشاج مقام مامور امام البروج الملكوت وطاوس الجبروت ومدرش مجد اللاهوت ومحبوب ملك العلي الذي لا ينام ولا يموت وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلي كل من وشاب اجمعين اللهم صل على النبي اكبر الكريم ونشعلك انت عفونا وتوب لنا وترحمنا جميل عبادك المظلومين من لب شهاداتنا شهداء البدرين شهداء الخدين وشهاد الاسر عجمة المنتجين حنيفة الكوفي مالك مدني سابرا بابراهيم القرماني سيدنا ابراهيم قراشاني سيدنا مولانا محي الدين ابو القادر الجيلاني باداري سيدنا ابو الحسن الشاذلي الله تعالى سيدنا احمد البدري سيدنا يحيى النبي سيد سلطان ابراهيم الربادي يدر بر الله عنه فلو ان اولئك يجب الله ممرون اللهم انا نزلت بجاه اولياك المولودين القدوة الواحد مسلاتتي والأوتاد الأنباتي والأنوار الخمسةتي والرباء سبوتي واللحية الأسرتي والبذل الأربعين ونقباء السبيين ونقباء الصلاة Thank you.
எல்லாம் நீ